السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ اهلا بيكم في درس جديد من دروس عربي جي اس ام. معاكم ضياء صبري. استكمال سلسله فك الاي كلاود عن اجهزه الايباد وبرمجه دواكر الايفون. درس النهارده ان شاء الله هنتعرف على خاصيه جديده اطلقها فريق الجي سي. طبعا فريق الجي سي معروف ان هو متميز في حته الابل بشكل عام، واتكلمت قبل كده وقلت ان هو يعني اختيار جيد لكل فني حابب ان هو يطور نفسه ويشوف جديد في عالم الجي اس ام. النهارده ان شاء الله هنطلق او هنتكلم عن اطلاقه لخاصيه جديده في دعمه من خلال البي 13. اتكلمنا طبعا عن البي 13 مسبقا في دعمها لاجهزه الايفون والايباد، واتكلمنا في حاجات كتير جدا مثل فتح الصندوق واشياء كتيره ممكن تروح تشوف الحلقات اللي فاتت عشان تقدر تعرف اكتر عن البي 13. ولكن النهارده هنتكلم عن دعمه لاجهزه الماك. لو عندك جهاز ماك في مشكله ما في الاس اس دي او الهارد الداخلي، من خلال البي 13 تقدر تعمل يعني تغيير او اصلاح للهارد ده بسهوله تامه جدا، طبعا لدعمه البي جي اي 110، وده حاجه حصريه واكسكلوسيف لفريق الجي سي. طبعا بيدعم قراءه البيانات اللي موجوده على الهارد القديم ووضعها او كتابه على الهارد الجديد، وتقدر من كده تعمل ابجريد لو الهارد صغير تخليه كبير، ولو في مشكله تستبدله. الموضوع طبعا شيق وهيفتح باب رزق جديد جدا لينا في عالم الجي اس ام. عموما يعني مش هطول عليكم، ولكن خلينا نروح للكمبيوتر نتعرف على الواجهه. انا ما عنديش هارد حاليا دلوقتي ان احنا نجرب عليه، ولكن ان شاء الله مستقبليا اول ما يكون في هارد هنعمله بشكل عملي. دلوقتي هفرجكم على الواجهه وهنتعرف على تفاصيل الدعم وازاي نوصل لدعم الماك. يلا بينا مباشره نروح الكمبيوتر عشان نشوف الواجهه وايه الجديد اللي قدمه لينا فريق الجي سي. بس قبل ما نروح للفيديو اتمنى ان انت تدوس على زرار لايك، ولو انت مش مشترك تشترك، ولو انت مشترك فعل زرار الجرس، واكتب لي كومنت اسفل الفيديو عشان نستمر في تقديم الدروس. يلا بينا. طيب تعالوا نروح بقى للواجهه الخاصه بالجي سي. طبعا فريق الجي سي احنا عارفين ان انت بتقدر تسجل عليه بشكل مجاني. هنفتح الواجهه وبعد كده نخش على ناند اند بي 13، وهنا لو انت موصل البوكس بالكمبيوتر هيظهر لك ان البي 13 هو المتوصل وتقدر تعمل كونكتد. طبعا انت لو موصل هارد او موصل اس اس دي المفروض ان البيانات مباشره هتقرا معاك. وهنا في القائمه الجانبيه هنلاحظ انه موجود ايفون وايباد وماك. طبعا يعني نامل انه يدعم الساعات ان شاء الله في المستقبل، ونشوف الواتش موجوده من ضمن الليسته دي. لو دخلنا على ماك هنلاحظ انه في اكثر من موديل مدعوم او اكثر من ماك مدعوم. عندنا الماك برو والماك بوك برو والماك بوك اير والماك بوك والاي ماك والماك ميني والماك برو. لو دخلنا على الماك بوك برو هيظهر لنا الموديل وفي اكثر من موديل مدعوم. لو دخلنا على الموديل ده مثلا واخترنا الحجم بتاعه كام 256 ولا 512، لو اخترنا 256 هيبدا يظهر لنا البيانات. لو في هارد طبعا موجود هنقدر نسحب الداتا، ولو في هارد حابين ان احنا نقرا عليه او نكتب، في عندنا قائمه الريد داتا والرايت داتا، وفي ابلود لو حابب ترفع على سيرفرات الجي سي. طبعا في هنا برضو البي، في عندنا الهاردات المدعومه ايضا كذلك بتقدر تدعم الفكره. ولو خدنا اسم الهارد ده وحطيناه زي ما اتكلمنا في الحلقات المسبقه في الكوري ديسك وحطينا هنا، هيقول لنا ان الهارد ده او الشيب ده تقدر تجيبه من الاجهزه المدعومه زي ال8 لحد ال8 بلس والاكس ار لحد الاكس اس ماكس، وفي عندنا كمان موجود في الاير 3 والميني 3 الميني 5 عفوا، وبيدعم طبعا البي 11 والبي 11 اف والبي 13. يعني من الاخر كده هم دعموا الاجهزه او الهاردات دي بدعم من الايفون، يعني هي تقريبا نفس التركيبه بتاعت الايفون، فالهارد مشابه. فهنا خلاص كده حلوا مشكله الماك. وان شاء الله في الحلقه الجايه ان شاء الله لو توفر لنا اس اس دي هنعمل حلقه تكون متكامله نعمل بيها بشكل عملي قراءه وكتابه. فتابعونا ان شاء الله عشان نشوف كل الجديد في عالم الماك مستقبليا. اتمنى الفيديو يكون عجبك. لو عجبك الفيديو ما تنساش تضغط على زر اللايك، ولو انت مش مشترك اشترك، ولو انت مشترك فعل زرار الجرس. وفي النهايه سلام عليكم.